السلام عليكم. اليوم التقينا بالاستاذ عزت عوده لايب رئيس مجلس محافظة ذي قار على مود النسبة الخاصة بشريحه ذوي الاعاقة وكذلك الشهداء والاقليات. وعدنا بانه النسبة متحققه، اتصل بالشخص المتخصص في هذا الشيء وقال انه النسبة متحققه مال شريحة ذوي الاعاقة والاحتياجات الخاصة. وهو هسه راح يوضح لكم موضوع النسبة. تفضل استاذ. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تشرفنا بزيارة ممثل ذوي الإعاقة، ونشكر حرصه على أخوته وجماهيره اللي يمثلهم هو شريحة ذوي الإعاقة بخصوص الدرجات الوظيفية. للأمانة يعني احنا نحيي الشخصية تدافع عن حقوق زملائها وقوتها. اتصلنا بمكتب السيد المحافظ الأستاذ لازم وأكد لنا النسبة متحققة على جميع الأقضية والنواحي والبالغة 5%. أثناء الإعلان الدرجات راح تشوفون النسبة متحققة عن طريق نشر الأسماء ويم مدرج ذوي إعاقة. أو نسبة الدرجات ايش قد؟ النسبة 5% عفوا من أصل 4550 تقريبا غير مستثنى أو 25 أو 28 غير مستثنى. نعم غير استاذ عزت، احنا نريدك حصن لهذه الشريحة، لان هذه الشريحة ما لها لا ناصر ولا معين. في حال وجود اخطاء راح اقدم انا بملفات للنزاهه. نعم. وراح اتواصل ويا الجماعة. ان شاء الله تلقانا قلوبنا قبل ابوابنا مفتوحة وخدمه هاي الشريحة، واي موضوع يحتاج دعم لشريحه الدولة احنا ممنون ممنون. الله يسلمك. جزيل. الله يحفظك. الله يسلمك. حاضرين مو.